شنو اخويا ما عيطش معاك، راه كيدير بحال. السلام عليكم. المحل جام واحد كان عندك دابا شي لا، هو جوج دراري، لا دخلوا. هو لابس قناع. تقدر تبدلني النمرة ديالو؟ عافاك، غير عطيني النمرة تاعو، ما يكون حتى شي مشكل. لا، اسمح لي، انا ما كندخلش في هادشي، والدري يلاه دخل معايا وما نقدرش ندخل في هادشي. بغيتي هادشي عنده directement، غتقول لي اشنو. كنت تعمقي معايا اكثر باش بغيتي هاد النمره هادي. زيدي وضحي لي اكثر، اعجاب؟ صوروا ولا شي حاجه؟ ابتسام. لا، ما يكون حتى مشكل، تأكد، متأكدة. شكرا شكرا. حتى مشكل نهائي، حتى مشكل. ما شحال هادشي اليوم؟ 8:30، مزيان. شي تعطلتي تقريبا نص ساعة ديال المكان ما اشتغلتش. هي شي صرا البارح؟ ها شي صرا البارح؟ نقول لك ما كنشمك انا. Attention، المهم اسمع راسك، ما حدك باقي في هذا l'âge هذا، حاول تزير بما عطيك هادشي اللي عندك. ياك ماشي بحالك انت بعدا. يلا، شنو بغيتي ندير لك؟ بحال هذا صاحبي، ما احسن ما والو، هادي ديال ولد الحرام. خاص هادي. حسن ليا وخليها من الشارع باش نشجعك نقص. دابا بغيت ندير فيك دعوه، اش كاينه معلم؟ ندير فين نحيد؟ واش دير؟ انا من جيجي، انا هذاك الاخ ضرب لي ال zéro. لا لا. ضرب لي ال zéro، حيت ما كاين. حيت معاك ضرب لي ال zéro. ها؟ لا لا، ما تحسنش. لا، باش نحسن شي. تدخل سوق راسك. لا. صافي، حنا نديرو شي عليك رياني. لا لا، كنضحكوا معاك. شوف، دير لي داكشي اللي بغا. صافي، شنو بغيتي؟ راسي ديال الجناب وضرب الجوع. صافي صافي، نقصد الشكوكه شويه. لا، خليها. صافي. خصو يصوب لك، خصو يصوب الكيراتين، ضروري. خصنا شويه ديال العاقه. تفادي يا من قلبي عالم بيا سيدي ربي. ويلي ويلي ويل فات. السلام عليكم. ماشي مهم تعرف شكون معاك، انا واحد الدريه ما كتعرفهاش. كيفاش ما كنعرفك؟ شنو جاتك المرشي ولا عيطتي عليا؟ فين شفتيني؟ لا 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 وحال، ولكن باغي نتعرف عليك من هنا لقدام. علاش لا؟ انت ما مهتمش زعما كين تعرفني انا شكون ولا ما مهتمش؟ وراه فعلا عرفتي علاش؟ انا عندي عادي. شتي الا كنتي باغا تطلع عليا ولا باغا تضحكي عليا، انا راه ماشي من داك النوع ديال الدراري. والسلام عليكم. لا ماشي كنتفلا ولا شي حاجه، انا فهمتي كنهضر بصح ما نتفلاش عليك. انا شفتك ما مهتمش زعما كي تهضر وداكشي، واش عندك شي مشكل؟ واش عندك شي relation اخرى ما باغيهاش؟ oui راه فعلا ما مهتمش، ماشي مهتم ولا ما مهتمش، ماشي واش ما مهتمش، ما مهتمش. ما كنعرفكش اختي، كان شي حاجه ما عرفتش. ايوا نتمنى تكون شي حاجه ان شاء الله. و اختي انا كنتي باغا تضحكي عليا، انا راه ماشي ديال داكشي، انا داخل سوق راسي، عارف واحد الانسان اللي في شكل، يعني الا كنتي كان شي، الا كان شي دري اللي باغي يطلع عليا هو هذاك. لا اختي سمحي لي، الله يعاونك، وقيلا غلطه فيا. غوزي بشي بحال هكا. والو راه جبت لك اللعيبه ديال الحسان. لا بلاش، ها هو كاين عندك اصاحبي، كاين اللي كاين الجو، هذيك الريحه حتى هي راه بانت لي وجهك. شوف اسماعيل، واحد راه داير 45 درهم، واحد داير 35 درهم، الريحه خلى لك 300 ريال. هاني بينان الحنا. عرفتي شنو هو فابور اخويا؟ الريح اللي مع راسك كتطلع لك فيك كتلوط. شوف عرفتي شنو هو؟ هو هذا اللي غالي شويه، داير شي 65 درهم الباندوش هذا. صافي باقي اخويا، صافي مشات. يلا حيد الله عاود حتى العشيه نهبطو. لا المهم 65 35 45 ريحه فابور العتوس. يلا حيد bye bye. السلام. هادي المقشور اللي عيطتي البارح، ما نعيط. نعاود. الو، لاباس؟ انت اللي عيطتي لي البارح؟ لا عرفتش كني بحال بقيت عاقل على النبي. انا اللي عيطت لك البارح. انا كان صحابنا بحال انت واحد القضية بحال لا كتوصل هاد الوقيته هاد 11، كتجي من المدرسة ولا من الخدمة ولا ما عرفت كاع ما كتلقاي ما ديري، كتطلع عليا انايا. واش ما عندك ما يدار؟ بغيت غير نعيط نسول فيك واسمح لي بزاف باش كنديرونجيك واش اللعيبة. كنعجبك منيشك؟ لا ماشي انا قضية باغا نلعب ولا شي حاجة، انا باغا شي حاجة زعما تكون زعما كنبني عليه الصح، ماشي زعما كان غادي نضحك عليك. علاش غادي نضحك؟ كيفاش غندير شي حاجة اللي sérieuse ولا ما حنا انا ما كنعرفكش اصلا، ما كنشوفكش، ما عمرني شتك، باش غندير؟ انت غادي توسوسي فيا انت. عرفتك اصلا من هضرتي معايا، عرفتك ماشي من هذوك النوع تاع الدراري. انا اختي راه ما كنعرفكش انا. ان شاء الله لك شي نتلاقاو شي نهار، علاش لا؟ هي شي نهار اللي كنا نخاوي فيه، واخا انا ما عنديش مع هادشي. ولكن يمكن تقدر شي نهار تشوفني، علاش لا؟ صافي ان شاء الله. صافي. غير خاص يكون هاد النهار مناسب وزعما كاين وتكون مرتاح فيه وتا انا مرتاحة فيه هاد النهار باش غادي نتلاقاو. لا انا عارفاك ما شفتينيش وما عارفنيش، ولكن ضروري غادي تعرفني. واخا غنخليك من بعد ونعيط. يعني بسلامة. كل خطرة انا بصح غدا وجيني من 11 عيطك. يا حالة بيبي كتبورشني اخالي ويا عمري. ايوا نزيد نكتب mon clavier en train d'écrire. يا حياتي فين كنجي؟ انا كنت هنايا كنت كندير شوية ديال الكيتار بما صيفطتي لها. انا كنت هنايا كنت كندير شوية ديال الكيتار بما صيفطتي لها ال message. مزيان حبيبتي ديالي، توحشتك بزاف بزاف، ما هضرتش معاك هاد النهار كله، توحشتك بزاف. اختي مريم، لاباس عليك؟ كي دايرة؟ كي داير مولين الدار؟ كلشي بخير؟ هو حس براسي عيان اليوم وحق لما الخدمة وال client بزاف حتى العشية ونهضرو صافي. صافي واخا على خاطرك، ولكن ما تكترش على راسك، عطي شوية راسك الراحة. مهم حتى من بعد حتى ترتاح على خاطرك عا باش نهضروا ان شاء الله. صافي. صافي واخا على خاطرك، ولكن ما تكترش على راسك، عطي شوية راسك الراحة. حتى من بعد حتى ترتاح على خاطرك عا باش نهضروا ان شاء الله. صافي حيد ان شاء الله. لا ما نكثر راسي. شوف واخا ندير تماره ديال ما عرفت شنو هو، فهمتي؟ une fois كنسمع الصوت ديالك كنسى العيا كامل. وحق الله ما بغيتش الله في راسي. تا شنو؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ لا مع الصحة بخير، لاباس عليك؟ والله حفظك لي ود عزيز، ياك انت هاني اخويا؟ اش غنقول لك، الله يعطيها بخير. انت هاني بعدا كلشي مزيان؟ ماشي عامل ديال المولد. الله اخويا، انت هاني بعدا داير هذا حيد باش على البرد. على البرد الحمد لله، ياك بخير بعدا؟ صحيحه. الله عندك راني الحمد لله، تبارك الله عليك، والله يحفظك، الله يعاونك، تبارك الله عليك. تبدل الامور، خدمة، الدار، الصلاة، الجامع، صافي هادشي اللي كنت بخير. الحمد لله. الدراري كاملين 20. الحمد لله، كلهم كيسولوا فيك. الله يحفظك، سلم عليهم شي ما ناقص ماشي واحد. سير. الله يحفظك، سلم لي على الطعام. الله يحفظك. تبان لي ماشي هو هذاك، شي حاجة كاينه تما، المهم شي حاجة تبدلات في المسار. علاش؟ شي حاجة تبدلات في المسار. بحالاش؟ ها؟ بحالاش هاد الحاجة؟ اودي شنو نقول لك، واحد الدريه ما عرفت قال لي مول الملح راه عطاها ماشي ولا ما عرفت شنو هو، وهي الصراحة عيطات ليا مرة جوج، ولكن انا المشكل فين كاين، يعني الواحد واخا ما تكونش متعلق به نهار الاول، ولكن une fois غادي يبقى يسول فيك اليوم غدا اليوم غدا، يستاهل دير ليه بلاصة في قلبك، فهمتي؟ انت هما لا دير معاها شي نهار تشوفو. شنو دار؟ راه هنا فين كاين المشكل دابا، هي شافتني فهمتي، انا باقي ما شفتهاش. اش بان لك؟ راه اش باش بغيتني نجاوبك؟ عليهم بالله تشوف انا وياك انتم شي قهوة. ماشي قهوة، ولا تجي ودارهم كاع ونجيو نرخو في الدار عادي. ما يمكنش اصاحبي، هي ما عمرها شافتك اصاحبي، ما عمرك شفتها وتعيط على دارهم وتجي عندك. خويا انا عارفني، انا ما عنديش مع داكشي ديال تلاقاو برا نديروها في خطره في الحلال. كيفاش تقدر تحلها؟ شوف، تجي عندي للدار مع دارنا غيكونوا ونهضروا عادي، ماشي نبقى ملقي انا ونتناقش، غادي يقولوا عندنا عباد الله. اش نقول عباد الله ما لا خويا لا، ما عنديش ديك الفكره. غادي تجي جاية تجي مع دارهم ونمشيو نريحوا في الدار، نشربوا كاس ديال اتاي، نريحوا نتناقشوا. ديك الساعة راه ما فيها حتى شي عيب، حاجة اللي كيكون الناس عارفينها، ماشي بحال نديروها برا وغادي خارجين. عارفين انا عندي نيشان، انت راك شي بحالي بحالك، عاد نيشان طريق غراس غراس كما كنقولوا. انت عارف خويا، انت عارف مصلحتك فين دايرة، دير اللي بغيتي. اخويا انت راك باقي عاقل انا فاش كنت انا كنقول لك الدريات ما الدريات، ها كنت كتضحك عليا. دابا جات دريه وحده بدلات كاملة صاحبي، ها دارت عليك الصمته دابا. سير اخويا، بعد انا وحدي عندي ولا وحده وانا باقي كيما هو، انت راه وحده بدلات كامل. وانا كنت اخويا في واحد خويا خليني نعيش حياتي، الله يخليك. كتعيش دابا، وليت خليك تعيش وانا حياتك. غندخلوا الكراج وقيلا. واخويا هادشي هو مع الحلال. خدام، دخل مصيري، الحمد لله، كاين بيت. شوف هي واش باغاك بعدا، هي الزواج ولا؟ اخويا هادشي اللي قلت لك، باغي نتلاقاو ونشوفو ديك الساعة اللي واخويا شنو نقول لك، الله يدير لي فيها الخير. امين، الله يحفظك ليك. صافي شحال فين كنت اخويا؟ ريح، يلاه كنتسنى تعيط باش يلا نتلاقاو. باش انا شي غديوه. مرحبا، يلا اخويا. سير نمشي ونرجعو عند خويا. واجد. الو. الو، سلام، لاباس عليك؟ الحمد لله، لاباس الحمد لله. ما كاين؟ okay، شوية وصافي، ماشي خدمة في المحل ومع الدار. ايوا غير سلك وصافي، ما عندك ما دير. عرفتي شنو هو؟ راه ديما كنبقى في القضية، خاصني شي دابا جاي العام ونعرفو. تقريبا عام، ولكن حنا باقي شفتي، عرفتي اللي كيداير الطول ديالي، المهم واحد الشيء من بعيد شكلي، انا ما شفتكش. عارفاك عارفاك، ما شفتينيش وعارفاك. يعني كاع ديك الوصف اللي غادي يكون عطاني انا، يكون عطاني ال patron ديالي في المحل، واللي على الاقل هاد التصويره ما كايناش. عارفاك ما شفتيني، وغير عارفه عام داز وداكشي وما شفتيش تصويرتي. لا، خصنا نتلاقاو نديرو فيها شي حاجة ضروري. ما يمكنش ليا دابا نتلاقى معاك، علاش ما مستعداش انا نتلاقى معاك دابا؟ ولا عرفتي شنو، نتلاقاو نهار الخميس. الخميس؟ لا، انا تسنى سيمانه كاملة نحسب في السوايع. علاش بزاف عليك؟ بالعكس. انت عارفاني انايا شحال، انت ما عارفانيش باش كتحس ملي قلتي لي. وانت تسنيتي عام وما تسنى سيمانه؟ اه، عرفتي شنو هو؟ عرفتي شنو هو؟ يلا المهم، غير باش علاش عام وبقيتي تتسنى وداكشي، نخليو نهار السبت صافي. السبت صافي ان شاء الله. إيه، مزيانة، وليتي فرحان. ولكن هاد القضية ديال السيمانة هاني نصبر، ماشي مشكل. داكشي اللي بغيت. يلا حتى من بعد، صافي. صافي واخا، من بعد معاك. يلا سلام، تهلا في راسك. دا غنشوف. ما عرفتش دابا كي غتكون ديما، واش طويلة، قصيرة أو أعلى، غليظة، ما عرفتش غير شدي الله تكون شي وحدة قصيرة، قصر مني شوية. مشى الله متزوجين مع بعضياتنا هو هذا. يا ربي تكون شي وحدة تكون صغيرة شوية، ماشي صغيرة، تكون خطوة شوية. عبد السلام عليكم. السلام ورحمة الله، بخير. لاباس عليك؟ شوف، انا خارجه دابا. ها؟ ماشي. طوموبيله grise. Tranquille. ودغيا ماما بغاتك. انا جايه. صافي، ان شاء الله. والرقم ديالها 787. تكلمي، راه قالت لك ماما. صافي. ودغيا. يلا مسلامة، يلا مسلامة، انا غادي نمشي. لا لا، تلا شوف، كل 10 دقائق ولا 5 دقائق غادي نعيط لك، صافي؟ راه نصيفط لك message مع تكوني مع الدار شنو نعيط، صافي؟ صيفط لك message واتساب ولا كوني اونلاين، صافي؟ يلا bye. انا جايه ماما. انا جايه. غادي تحيدي داك التليفون خلاص. عطلنا على بابا، نمشيو للدار. ماما، ما عرفتش، اليوم مشيت الماراثون ولكن ما ربحتش صافي. ماشي مشكلة بنتي، المرة الجاية إن شاء الله، باقي مرات أخرين. اخرى ان شاء الله. سيرو تكون مزيانه، ها عمري ركابيك شويه. يا ربي ما تكونش هي، يا ربي ما تكونش هي، يا ربي ما تكونش هي، يا ربي ما تكونش هي. الله، اليوم كاش تشوف الساعة، خصني نمشي للبلاصة اللي توفيتي فيها نطرح عليك. ما نقدرش ننسى هادشي كامل، ما نقدرش ننسى اللي دوزنا عام، عام ديال العشرة، عام. لا، كنت واحد الإنسان اللي في شكل، تبدلت وليت واحد آخر، بدلتيني اللي ما كتبش هنا. هذا قدر الله ودي مشيئة الحياة، ما عندنا. كيبقى الفراق صعيب والكذاب واللافة، فراق الحبيب جرح مرود بزاف. في النهاية هادشي من عند الله، ما عندنا ما نديرو. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسر القرآن الحكيم، إنك من المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الحكيم، لتنذر قوما بالآباء وقوم غافلون، قد حق القول على أكثرهم. قال التليفون كيبان شاعل بلا راك ما دوزتيش l'appel. ماشي كيفاش ما غاديش تعرفني؟ سلام، ça va، بخير، كلشي مزيان. لا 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 لا، ما تضحكوش، ما تضحكوش. خويا انت خصك وجهك. صار يا تبع عليا.